هذا stage piano CP 73، هذا stage piano ياماها جديد نازل في الاسواق. الصراحة شيء فظيع، يعني الصراحة اصواته رهيبه، ولو تلاحظون كله عبارة عن زراير، ويعني صراحة اشياء شغلات ما يفهمها الا الناس اللي هم يحترفون ال stage piano. هذا الصوت رهيب صراحه. صراحة الله. يعني شغلات جميلة جدا، الأصوات رهيبة. تغيير الأصوات، شاشة جميلة على البرد هني على الطرف. هاي الشغلات كلها، هاي شوف تغير الأصوات. بصراحة شيء جميل جدا البيانو stage، بس حبيت اراويكم نبذة عنه وبالمرة تتعرفون على الاشياء الجديدة اللي الياماها.